السلام عليكم متتابعين قناه زيم كوزين فاسيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله كلشي تكونوا بخير وعلى خير، ومبروك عواشركم، مبروك رمضان، الله يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والهنا وطول العمر. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم فسطيلات بريستيج كيجيو زوينين بزاف ولذاذين في نفس الوقت وساهلين في التحضير. كنحتاج لهاد الوصفه هذه. عندي 10 ديال الورقات ديال البسطيله، عندي 4 ديال البصلات كبارين على هذا الشكل هذا، عندي كيلو ديال الدجاج مغسول مزيان بالحامض وسميتو الملح، عندي 100 غرام ديال الشعريه الصينيه ولا فيرميسيل شينوا، عندي معلقه كبيره ديال سكينجبير، معلقه ديال المروزيه الا ما كانتش عندكم ما ديروهاش ماشي مشكل، شويه ديال الابزار، عندي الملح على حسب الذوق، واحد شويه نتاع القرفه، ملون غذائي زعفران، وعندي الفرماج ديال لي ساندويتش على هذا الشكل هذا. وإلا ما كانش عندكم هذا ديروا غير كيري ولا المهم الفرماج، دابا نوريكم من بعد. en français je veux faire un pastilla marocaine. J'ai besoin de 100 g de vermicelle chinoise, 1 kg de poulet, j'ai 4 oignons, des feuilles de bric, un peu de poivre, le sel, un peu de cannelle. J'ai une grande cuillère de gingembre et morosia. Si vous n'avez pas, il n'y a pas de problème. غادي نجيب واحد الكوكوت، وعندي نص كاس ديال زيت البلديه، غنجيب كي كتشوفوا واحد الكوكوت، المهم ولا مرميطه فاش كطيبوا. كندير فيه نص كاس ديال زيت البلديه، وغادي ندير هذاك الدجاج، المهم غادي ندير التوابل كامله اللي عندي. الملح دائما على حسب الذوق، تذوقوا وبخي لا خصكم تزيدوا. وندير الزعفران، غادي ندير نقطع البصله كتشوفوا غير على هذا الشكل هكذا، ما تكونش غليظه ما تكونش رقيقه بزاف. من بعد غادي تذوب، ندير هنايا في التفصيل باش من بعد نوريكم اش غادي تجي. هاد البسطيلات كيجي المنظر ديالهم زوين بزاف. غادي نديرهم غير بسطيلات صغيورين مربعين. راه سبق ليا ودرت بسطيله مالحه وحلوه، راه تلقاوها اسفل الفيديو.
زوينه بزاف هكا. الا بغيتو ديروها في رمضان كاين بزاف ديال الوصفات دايراهم على حساب رمضان. الا بغيتو تشوفوا في القناه كامله غادي تشوفوا بزاف ديال الحوايج زوينين. كاينين طويجنات، كاينين بريوات، كاين بزاف ديال الحوايج. كنشكركم بزاف على الحضور ديالكم وعلى الدعم ديالكم للقناه. كنشكركم بزاف بزاف. وكنقول بالنسبه للناس الجديد اللي اول مره كيزوروا القناه ما تنساوش تابونيو وتكليكيو على لاكلوش ولا زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد درتو. وكنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد ان شاء الله. كاين بزاف ديال الانواع ديال العصير حتى هما دايرهم. كنقطعوا الدموع هابطين معيني بالبصله. البصله دغيا كتبكيني. هانتوما كنقطعها على هذا الشكل هذا. غادي نزيدها على هذيك سميتو على الدجاج. وغادي ندير واحد النص ديال يعني كاس تقريبا ما عامرش ديال الماء. وغادي نخلط مزيان باش داك التوابل يتخلطوا ليا هكا مع البصله ومع الدجاج. دابا غادي نديرهم فوق النار ونسد الكوكوت عليهم، ومره مره نبقى نهز الكوكوت هكذا ونخليهم واحد نص ساعه هكذا حتى يطيبوا ونتلاقاو من بعد. من بعد ما طاب الدجاج ديالي كي كتشوفوا دابا غادي نبدا نحيد هذاك اللحم باش نعزل اللحم نحيدها على العظم، وهذيك المرقه غادي نردها تشرب. هانتوما طاب مزيان اللحم. كتشوفوا خليته نص ساعه هو كيطيب. ها هو طاب ما شاء الله دغيا مع الدجاج الرومي ماشي البلدي. البلدي اللي كياخذ الوقت، هذا دغيا كيوجد. دابا غادي نرد هذيك المرقه كي كتشوفوا نحيد هاد العظام، نرد هاد المرقه حتى تشرب ليا مزيان وندوز نحيد اللحم على العظم. شوفوا مع اللحم السخون غادي ندير هكا، نجيب واحد لافورشيط ونبقى لافورشيطه، واللي ما مزروبش عليه يخليه حتى يبرد.
هكذا كنقيهم مزيان و غنستمر هكا حتى نحيد كاع هاد اللحم، نحيدها من العظم ونتلاقاو. من بعد ما لقيت الدجاج كي كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، خليت حتى شربت هذيك المرقه وغادي نزيدو عليه. وهاد الشعريه الصينيه غادي ندير لها الماء سخون كي كتشوفوا. غنخليها واحد شويه ونصفيها. وهذا اللحم غادي ندوز نديرو على ديك المرقه ونخليه حتى ينشف مزيان. هانتوما كي كتشوفوا نشفات، غادي نزيد عليها داك اللحم ونخليها تتشر مزيان. ما دايره فيها لا سكر لا حتى شي حاجه، دايرها غير هكذا غير يبلبل الحصار. دابا غنخليها حتى تنشف وندوز باش ندير لها الشعريه الصينيه. من بعد كي كتشوفوا الشعريه ديالي من ما طابت، غادي نصفيها دابا. نجيب واحد الصفايه هكذا نخليها سميتو تقطر تيحيد منها الماء، ومن بعد نوريكم كيفاش غادي نقطعها. واللحم هانتوما كي كتشوفوا هو نشف. دابا غادي نديرو في واحد الطاوه نخليه يبرد شويه ونزيد عليه هذيك الشعريه. من بعد كي كتشوفوا هاني غادي نجيب هاد الشعريه هي قطرات. دابا غادي نقطعها على هاد الشكل هذا. وكنزيدها على هاد اللحم اللي عندي. ونبقى نخلط مزيان. نستمر هكذا حتى نخلط مزيان هاد الشعريه مع هاد الدجاج. من بعد كي كتشوفوا كنجيب الورقه بحال هكذا، وكنحل واحد الفرماجه على هاد الشكل هذا، وكنديرها هكذا في الوسط، وكنهز الحشوه، هاد الحشوه هادي، وكنديرها من فوق هاد الكارو. كنديرها على حساب هذيك الكارويه ديال الفرماج اللي عندي، وكنقلب الورقه هكا ونص لهاد الشيء. هانتوما كنظن الفيديو واضحه. كنجيب واحد الطاوله اللي تدخل الفران، انا درت فيها بابي كويسون، وغادي نحط هكذا نستفهم. واللي ما عندوش هاد الفرماج كاري يدير كيري،
يدير هذا ولا اي فرماج هذا ولا داك المثلث، المهم اللي عندكم تقضيو به. هذه غادي نحطها هكذا في الوسط وغادي نسرحها، نديرها كارويات، كارو يعني بحال الشكل الاخر ديال هذيك اللي درت هكذا، غير بشويه تندير الشكل الحجم اللي انا باغيه. ابخي نتوما تديروا الحجم قداش بغيتو، انا ندير الحجم قد هذاك ديال الفرماج الاخر. ها نتوما راني درتها كارويه. دابا غادي نهز هذيك الحشوه اللي عندي ونديرها في الوسط ونسرحها هكا، نديرها كارويه على حسب هذاك الفرماج، وكنقلب هكا الورقه. دائما نحاول نديرها في الوسط وكنقلب هاد الجهه هكا، والجهه الاخرى كنديرها بحال هكذا وكنديرها هكا كارويه كتجي على هذا الشكل هذا. ولا كان عندكم هذا الفرماج هذا مزيان من الاحسن، يعني كيسهل عليكم تدلو تبسطوا بالمعلقه، يعني كيجيكم ساهل. انا الورقه بلا ما ندهنها غادي يعني ما كتقطعش، واللي بغى يدهن يدهن. هاد البسطيلات هكا كيجيو لا في المنظر ولا يعني ولا اللذه، كيجيو لذاذين، وفي المنظر عاوتاني كيجيو زوينين، كيتشكلوا تبدلوا داك. دائما الانسان كيديرها هكذا مدوره، كتبدل ديروها هكا مربعه كتجي زوينه. غنستمر هكذا تنسالي كاع هاد البسطيلات اللي عندي ونتلاقاو من بعد. كي كتشوفوا هاني ساليتها واستفتها هنايا، بصح انايا هاد الكميه هذه خرجت ليا بزاف. الا بغيتو بحال نص كيلو تخرج لك دير لكم 10، وكيلو ديال الدجاج كيخرج 20 حبه. هانتوما خرجت ليا 20 حبه. دابا غادي ندخلهم يطيبوا في الفران ونتلاقاو ملي غادي يطيبوا. للتزيين كنحتاج شويه ديال القرفه والعسل والسكر كلاصي واللوز. كي كتشوفوا غادي ندوز اللوز نهرمشو هكذا بالكشور ديالو. انا راني قليته في الفران، غادي نهرمشو ونتلاقاو من بعد على ما يطيب. يعني يطيبوا لي هذوك البسيطيلات. من بعد كي كتشوفوا طحنت اللوز كيجيني على هذا الشكل هذا، طحنته وغربلته هكذا في هذه الصفايه هذه. من بعد غادي ندير هذا المرمش غادي نديرو على البسطيله، غادي تشوفوا كيفاش، وهذا غادي ندسو حتى ندير به شي حاجه. من بعد كي كتشوفوا ها هما طابو، كي كتشوفوا تحمروا من جوج جهات. دابا غادي نبداو في التزيين. كتشوفوا راه باقيين سخانين شويه. نجيب واحد الطبسيل باش يلطح ليا هكذا اللوز.
كنجيب كي كتشوفوا هكذا، كنجي نشد هاد البسطيله هاك، وكنجي النص مثلث، النص غادي ندير فيه العسل واللوز، والنص غادي ندير فيه السكر كلاصي والقرفه. وسميتو التزيين كيبقى اختياري لكل واحد، يعني كيف ما بغيتو تزينوا. انا نوريكم داكشي اللي كندير، وكندير هكذا، كنخشيها هكذا، كنديرها على الاخر باش كتجي على هذا الشكل هذا. وكنشد القرفه، وكنبقى كندير خطيوطات، كندير واحد القرفه وواحد ديال السكر كلاصي. هانتوما، واللي بغى يدير حاجه اخرى يدير مره اخرى. دابا نوريكم طريقه واحده اخرى كتجي حتى هي زوينه بزاف. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. نكمل معكم الثانيه. هانتوما على هذا الشكل هذا، النص دائما في النص ديال المثلث هاك كنشدها بحال هكذا، والنص كندير فيه العسل هكذا مزيان، وكنخشيها كندير هكذا في اللوز. داك النص ديال العسل كنديرو كنغطيه باللوز. هانتوما على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نجيب السكر كلاصي، وكنبقى ندير خطيوطات. على هذا الشكل هذا غنستمر هكذا حتى نكملهم كاملين ونتلاقاو. هانتوما من بعد ما ساليتهم كيجيو على هذا الشكل هذا كي كتشوفوا. نقرب لكم الكاميرا باش يبان لكم مزيان، كيجيو محمرين مقرمشين، والديكور كيجيو على هذا الشكل هذا، وكيجيو لذاذين في نفس الوقت. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش بارطاجيوها وتابوني في لاشين ديالي، ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. السلام عليكم.